وامك عامله ايه؟ رايقة، أم أنت أمك رايقة؟ انا ام رايقه رايقه امي. يبقى خواف. ولا انا مش بخاف من حد غير من اللي خلقني، لا هتاجي. مش هاجي ولا يا بوي، احلى حاجه في الدنيا دي الواحد لما يبقى مرتبط ولا خاطب ومخنوق والدنيا جايه عليه، يروح يرن على شريك حياته، يسمع كلمتين حلوين موده يتغير على طول. يعني بص يسلطة. وحلمك في 30 ميكس مع كولتون شيرين عبد الوهاب، اخيرا ادخل الكولتون روج والصوف مدخول ليه دوس 2، ولو عايز الكولتون دي دوس نجمه. ازيك يا امبيسه؟ الو ازيك يا امبيسه؟ الو، ازيك يا امبيسه؟ اي يا امبيسه يا بيت، شتيمه ولا ايه؟ لا لا لا، مش هتم غبار. اشتمك على ايه؟ دي صديقي. صديقي ايوه يعني انا ما اقول البت وحشتنا، ارن اسمع، ارن اكلمها واسمع لي كلمتين حلوين، ترد ما تقول لي، هالكلام، ترد تقول لي يا امبيسي؟ وماله كلام يعني. لا كلامك حلو، كلامك حلو زي اه عاملاها. كويس، انت عامله ايه؟ رايق الدنيا معاك. والله كنت وحشتيني، قلت ارن اسلم عليك. عاملاها وانت من متين حد بيوحشك؟ او انا مالي وانت من متين حد بيوحشك؟ من ميتين حد ما يوحشني؟ ايوه والله بنت وحشتيني، قلت ارن اسلم عليك. ما انا مش معرن بسبب كلامك دي. انا كمان عدل كلامي، صح. ايوه يا بنتي، الواحدة مع خطيبة ولا مع حبيبي تقول لك كلمتين حلوين، تقول وحشني، اصحى الصبح الاقيك بعت لي رسالة جواها ورد وقلوب وحوارات وكلام حلو. الاهتمام مش مع الطلب، ما ينفعش انا اقول لك تعمل ايه بس انت تكون عارفة ده وحدك. طب ما انا عارفه وبعمل لك، وانت مش نافع معاك حاجه. انا مش نافع مع هي، ارن عليك تقول ايوه لي يا امبيسي. ومالها امبيسه؟ ما بنقول لك صديقي، او احنا قلنا حاجه وحشه؟ وامك عامله ايه؟ امي رايقه، انت امك رايقه؟ رايقة والله العظيم، الحمد لله. ما اسلم عليك، الله يسلمها يا خيه. انت ليه انت ما تكلمينك؟ ده كأني ما اكلم واحد صاحبي. عارفة لو مرتبط بواحد صاحبي انا الاقي رومانسية اكتر منك، ليه ما تعملي معايا دي؟ وماله، وده كلامه كله رومانسية؟ كلامك كله رومانسي، تقولي لأمك رايقة. أيوة وماله الكلام، ما هو كلام عدل. كلام عدل، صح، كلام عدل، صح. أيوة مش ما تسمع ياسمين عز؟ انت ياسمين عز ما تقولك لازم تكلم حبيبك بصوت شتوي، تكلمي تقول الو وحشتني والكلام حلو، يبقى في كلام حلو يشدني اني ارجع ارن عليك تاني. لكن انا ما اشيل هم المكالمه معاك والله. خبر، تشيل هم المكالمة؟ ولا عندي شتوى ولا صيفي، انا ولا بسمع ياسمين عز. طب ماله بعدين؟ ما مشكله كبيره دي. وبعدها وماله كلامي؟ ما لوش كلامك يا بنتي، بس اه خبار، مش بتاجي عندينا؟ بطلت، مش بيعجبك الاكل ياك؟ يا بنت الواحد ما يروح عند خطيبته ويقعد معاها بابا ولا حاجة، يسمع له كلمة حلوة ولا يمسك يدها ولا أي حاجة. أجي أنا عندكم تقعدي لي فخر المنظرة على الدكة التاني، أول ما أقول كلمة البلد كلها تسمع. ما انت لو الواحد يشوفك قاعد ازاي ما هتقولش الكلام ده. اسكت يا راجل اسكت. ايه قاعد ازاي؟ دي قاعد زي الناس، قاعد على راسي يعني ولا ايه؟ لا ما قعدش على راسك، ولا قاعدش على بعضي؟ هقول لنفسك عاد. ما انت اللي اخر مرة عملت لي اكل وجع لي بطني، اكل وجع لك بطنك؟ ولا ما تعرف تطبخ ولا تنيلي يا كدام؟ امال ليه كل ما تاجي تقول انا بحب اكلك وعايز اكلك ما اجبر واوريك بخاطرك، اكلك؟ ما اجبر بخاطرك قدام امك وناسك اعمل لك اياه. تجبر بخاطر؟ انا هوريك المرة الجاية تجبر بخاطر. صح، لما تاجي انا اروح ارتبط لوحدة من اسكندرية تقول لي احيا؟ الكلام ده مش هينفع. روح كده انا وريني راجل عايز الصورة. اتدلع، انا راجل عايز اتدلع والله. طب وريني وانا مش مدلعك يا. ارن عليك برضو في بعدك ده دلع تاني برضو. انا عاد بدلعك واكلك واقول لك كلام حلو، صح ده كله مش عاجبك؟ صح البطاطس السكوفي اللي كنت مربيهم كبروا. ايوه كبروا وبينادوا عليك كمان. لا طبخنا وحدي من مجي. ما انت ايش كان بتدخل عليا بكيس فاكهة وتقول لي اكلك وحش وعايز عايز تاكل؟ تبان عليكم طبعا في فلوس يا بنت، عايزين كيس فاكهة؟ فلوسك اصلا ده ب 12 ونص كيلو الموز النهارده بقى، الاربعه ب 50.
ابوي على بخلك، اه ده ما على يجي، فلوسك، ده معانا في فلوسك، انا على في فلوسك ده ما بيت. يجيلكم سفر، اني ده ما يجي اسوان، بشرتي مطبوز من الشمس عندكم. وتعجي لي وتخطب لي من اسوان، آه نصيب اللي مقندل، نصيبك صح مقندل، نصيب انا اللي نصيبي مقندل عشان اخدتك. نحباس جدعي، احنا نفضوها. لا نفضها، اه طب تعال ونفض، وريني بس وش لا فيها. من غير ما يجي على قدي. عشان اوريك الاكل وحش، لا وتقول لي لا لا، بحرها وعايز تخطب لي واحدة من بحري. يا ابني هم علينا بلد بحري. انت اكلك زي العسل، وانا مش هخطب تاني، بس نفضوها الحسبة دي نحن خلاص. بس لما تاجي انا هوريك. انا مش هاجي ولا اروح على قدي. انت عايزة حاجي؟ ايوه عايزة، عايزة انت بس تعالى. هلا مش هاجي لا تاجي، على انا الطلاق، ما اختي جاي اياك يا هتاجي. والله ما جاي، يبقى خواف. ولا انا مش مخاف من حد غير من اللي خلقني. لا هتاجي، لا انا مش هاجي ولا اروح على قدي، احنا فضيناها السيرة ده. لا كنتش، لا هاجي ايوه وانت عارفني ايوه ما تقولي هاجي، لا هاجي اخدك من بلدكم لو ما جيتش، وانت عارفني عاد. انا اغير محل الاقامه خالص، انه انت تبعد لا عننا. اعرف اجيبك، هلا اجيبك من قفاك. على قداف، احنا فضيناها سيره الحسبه دي، احنا بقول فضيناها. لك لحسن اجيلك. لا يا عمي يلا سلام، عايز حاجي؟ خذي لي هنا، تعالي سلام ايه. سلام سلام.